رحلتنا اليوم إلى مدينة حبان التاريخية، واحدة من أهم المدن اليمنية التاريخية العريقة التابعة لمحافظة شبوة اليمنية. عرفت مدينة حبان قديما باسم مدينة حب، ويوجد فيها أكثر من 30 معلما تاريخيا بارزا جمعت بين المعالم التاريخية والثقافية والعلمية والأثرية. تتميز مبانيها بالتصميم الهندسي الفريد، ويعكس جمالها إبداع الفن المعماري اليمني الأصيل. عندما تزور المدينة وتقف على أبوابها تأخذك الحيرة والدهشة. منازل ذهبية عتيقة ممزوجة ألوانها بإكسير الشمس تتلألأ تحت زخات المطر الناعمة، وعلى الوادي الممتد تتلاعب الأعشاب وكأنها تتراقص طربا بقدومك إليها. تتربع جبال المدينة التاريخية الشامخة حاملة في أحشائها أسرار وطلاسم المدينة الغامضة، وأثناء زيارتك لأزقتها القديمة وحاراتها المدهشة يتراءى لك تدفق الجيوش الجرارة القادمة من أغوار الحياة الخالدة، وقوافل التجارة التي تطرق باب المدينة وتتوافد من كل مكان. حينها تجد أنك ذائبا في عالمها السحري الجميل ولوحاتها المتألقة البديعة. يعود تاريخ إنشاء مدينة حبان إلى ما قبل الميلاد، فأول إشارة إلى مدينة حبان ترجع إلى مطلع القرن السابع قبل الميلاد، وقد عرفت باسم حب، وقد كانت في حقبة من التاريخ ضمن مملكة أوسان. ويذكر بعض المؤرخون بأن مدينة حبان ذكرت في تاريخ الدولة الساسانية، والتي كانت همزة وصل في التجارة القديمة، وفيها مرسى للقوافل المحملة من المراسي البحرية، كما كانت قديما محطة تجارية للقوافل التجارية القادمة من ميناء قنا إلى شمال الجزيرة العربية. تعد مدينة حبان التاريخية واحدة من مدن العلم والتطور الحضاري والثقافي، وتجسد المباني الطينية القديمة الشاهقة الارتفاع عمق وأصالة. فالعمارة الطينية إحدى جماليات هذه المدينة، روعة المكان والتصميم الهندسي المتقن جعلها تبدو كتحفة معمارية جميلة. تفنن المعمار اليمني وأتقن في تصميماتها الداخلية والخارجية لتبقى شامخة حتى يومنا هذا منذ مئات السنين. تزخر مدينة حبان بالكثير من الكنوز التاريخية والثقافية والعلمية والأثرية، والتي يعود تاريخ بعضها إلى ما قبل الميلاد. مدينة حبان تعد واحدة من أهم المدن التاريخية والأثرية، فهي مدينة علمية ثقافية وتاريخية أصيلة. تتميز حبان بالمباني الطينية ذات النمط المعماري الفريد والخصائص الجمالية البديعة التي تعكس إبداع الإنسان اليمني في العمارة والبناء. فهي مدينة تاريخية تمتاز بعماراتها الشاهدة حتى اليوم بالفن المعماري الحباني، وهي شبيهة إلى حد ما بمدينة شبام حضرموت في طول عماراتها الطينية الشاهقة، وبعض المنازل فيها متلاصقة ومتداخلة ببعضها البعض، والتي تتكون من الطين والتبن. العمارة الشبوانية تقدم بنمط معماري خاص يرتبط بوجدان وبيئة المكان. ويوجد في مدينة حبان 4 قصور أثرية جميعها معمورة بالطين المخلوط بالتبن، وهو أسلوب ينتشر في شرق اليمن. لقد كانت مدينة حبان عاصمة للدولة الواحدية.
وكانت مركزا تجاريا وثقافيا للسلطنة الواحدية، وهي أيضا العاصمة السياسية للدولة، فهي مدينة تاريخية ذات أثر، ولها دور في تنمية النشاط الاقتصادي، وموقع مدينة حبان في قلب شبكة الطرق التجارية القديمة أكسبها أهمية استراتيجية على مر التاريخ. وكان الكثير من أبناء حبان يعملون في التجارة التي تصل من ميناء قنا المطل على سواحل البحر العربي، وتمر عبر عواصم ودويلات اليمن القديم، وأولها شبوة عاصمة حضرموت، وتمنع مدينة القمر عاصمة قتبان، ومأرب عاصمة سبأ، وقرناو في الجوف عاصمة معين، ومنها إلى نجران شمالا، فكانوا يرسلون القوافل إلى بيحان وحريب والبيضاء والجوف، ويجلبون منها البضائع في ذلك الوقت. فحبان تعتبر ممرا للقوافل التي كانت تمر من الساحل، وتحمل البضائع التي تأتي من الهند وغيرها من المدن التجارية، والتي يتم نقلها إلى بيحان ومأرب والبيضاء والمناطق المختلفة الأخرى من اليمن، لتبقى مدينة حبان شاهد حضاري. وفي مدينة حبان يوجد متحف يضم مجموعة من اللقى القتبانية من مواقع أثرية مختلفة، وعلى الضفة اليسرى لمدينة بيحان ومشارف السهل الصحراوي، وعلى بعد 30 كيلومتر من بيحان كانت هناك مدينة تمنع عاصمة مملكة قتبان، وتسمى حاليا بهجر كحلان. وقتبان هي مملكة ازدهرت في المنطقة في القرن الرابع قبل الميلاد، وتشير عوامل التنقيب إلى أن تمنع كانت عامرة ذات ذهب وتراب ومعابد كثيرة، والتي كثرت قوانينها في معظم النقوش واللقى الأثرية. يعتبر التعايش السلمي مظهر حضاري اشتهرت به مدينة حبان التاريخية، فقبل أن يرحل اليهود إلى شمال الجزيرة العربية قبل نصف قرن من الزمان، تعايش المسلمون مع الطائفة اليهودية التي سكنت المدينة لمئات السنين، ولا تزال آثار المباني اليهودية شاهدة حتى اليوم على رقي الإنسان اليمني وتجسيده لمظهر التعايش الحضاري. إنها أقدم مدن الدولة الواحدية وأكثرها ازدهارا. يوجد في مدينة حبان أكثر من 30 معلما تاريخيا، ومن المعالم الطينية الجميلة في مدينة حبان مساجد ومزارات ومدارس وأسواق وقصور ومقابر قديمة ومكتبات علمية والكثير من النقوش والرسوم الصخرية، وفيها بقايا المصنعة وسورها الأثري القديم. وفيها قلعة حاجر التي كانت معقلا للسلطنة الواحدية، وفيها النفق الصخري القديم والبئر الأثري المبارك. هنا على التلة المرتفعة تتربع المصنع بآثارها التليدة، تحكي تاريخها بلسانها الصامت، ويتصاعد من سورها العتيد آهات الاندثار، وعلى ساحتها تتهامس الأماكن التي كانت مليئة بالضجيج والمسامرة قديما، وفي أركانها مراكز صغيرة لا زالت تصرخ منادية جنودها وتطلق نداءات الاستغاثة. وفي الأسفل وتحت القلعة تحديدا يوجد المدخل الأول للقصر، والذي كان مقرا لحكم سلطان الدولة الواحدية، وآخر من تسلطن فيها هو السلطان حسين بن عبد الله الواحدي عام 1351 هجرية. كما أن مدينة حبان بأكملها كان لها سور و3 أبواب لمنع دخول أي شخص في الليل إلى المدينة،
ومنع أي بضائع من المرور دون أن تدفع الضريبة للدولة. ويتم إغلاق الثلاثة الأبواب عندما ترفع المآذن أذان المغرب، ولا تفتح إلا بطلوع الفجر. يقع الباب الأول عند الكريف جنوب المدينة، وما زال مركز حراسته المحصن قائما حتى يومنا هذا. أما الباب الثاني فإنه يقع في شرق المدينة، ومركز حراسته يمتطي تلا مرتفعا. والباب الثالث والرئيسي الذي يعد مدخلا للمدينة ويقع في الشمال الغربي منها على مقربة من المقبرة، وفيه تدفع ضرائب البضائع التي تمر بالمدينة. ومن أكبر المعالم التي تدل على إيغالها في القدم جامع حبان، الذي يعود تاريخ تأسيسه إلى عام 266 هجرية. وهناك قول مشهور يؤكد أن هذا المسجد قد خطب فيه الخليفة الأموي عمر بن عبد العزيز، وذلك في القرن الثاني من الهجرة. وإلى جانب جامع حبان هناك الكثير من المساجد التي لا يقل عمرها عمقا عن هذا المسجد، ليتردد في أرجائها صدى التسابيح التي تتوغل السماء كل مساء. ومن المساجد القديمة في مدينة حبان مسجد باسيلان، ويعتبر ثاني مسجد من حيث القدم، وتأسس في القرن الثامن الهجري. ومسجد النور، والذي يقع في حافة آل ديبان، ومؤسسه هو السيد أبو بكر باعلوي الحسيني. ومسجد الهدار، وقد كان يعرف بمسجد الروضة، وقد أسسه محمد بن حسين إبريق الحباني. ومسجد عقيل، وهو المسجد الواقع غرب مدينة حبان. ومسجد باسويد، ويقع في سوق الولجة. ومسجد الإمام علي بن أبي طالب. وهناك العديد من المساجد الأخرى في ضواحي المدينة. لقد كانت حبان مدينة للعلم والعلماء، يتوافد إليها طلاب العلم من أنحاء اليمن، وفيها العديد من المدارس والمكتبات العلمية والأربطة الدينية، وتمثل معلما من المعالم الثقافية في المدينة، ولا يزال دورها الثقافي قائما حتى اليوم. لقد كان التعليم قديما في حبان مقصورا على المساجد والكتاتيب، وفي مطلع القرن الرابع عشر الهجري خرج العديد من أهالي حبان طلبا للعلم، وعندما عادوا أسسوا مدارس ومكتبات فيها، مثل مدرسة آل المحضار، ومدرسة ومكتبة الزهراء الحبانية الشهيرة، والتي تأسست عام 1356 هجرية، والتي تحوي العديد من المخطوطات النادرة والكتب القيمة. كما تأسست مجموعة من الأربطة الدينية التي كان لها دور تربوي وتنويري كبير. حبان اليوم من أهم المعالم التاريخية الثقافية التي يجب الاهتمام بها وصيانتها والتعريف بها في مجتمعنا، والحفاظ على تاريخها وكنوزها التاريخية والأثرية والعلمية. ما بين فناء وفناء لهذه المدينة تتباين الفرحة وتتراقص السعادة، لتذرف العيون دموع فرح حلوة المذاق، يختلطها شعور الفخر بهذه المدينة العريقة. وعلى الفضاء الصغير الذي يحتضن المدينة وقفت وأتأمل جمال المدينة التاريخية. أخذت باقة من الزهور الجميلة التي تضاهي بجمالها رقاب المنازل العريضة، ووضعتها على أبواب المدينة. وحين تخونها الزهور طبيعتها تضطر إلى اعتصار عطرها، فيندفع فواحا منتشرا في مساحات الكون. وفي وداعي للمدينة الجميلة، وعلى الضفة الأخرى من الوادي الممتد على أطراف المدينة، تستند مكتبة الزهراء الحبانية على بساط التاريخ، وفي أعماقها مخطوطات نادرة
تترجى الباحثين على اكتشافها وقراءة ما جاء فيها، التي ربما تكون مفتاحا لكنز أزلي قديم. كانت الجبال البنفسجية تحدق شيئا ما بكشافاتها البصرية، وأنا ما زلت أتمرجح كعصفور مرح في أرجاء المدينة، لا يفكر سوى في قضاء اللحظات الجميلة. وقتها أحسست بأن شيئا ما يحثني على العودة إلى دياري، فغادرت المدينة وشعور الفخر ينتابني لانتمائي لهذا الوطن. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. انتظرونا في حلقة جديدة من برنامج رحال. كنت معكم من الإعداد والتقديم هيام الكحيلي. دمتم في رعاية الله وحفظه.